يا شيخنا يا أحمد تيجاني قطب الوجود ونعمة الأكوان يا شيخنا يا أحمد تيجاني لا إله إلا الله شيخ الوجود ونعمة يا شيخنا يا أحمد تيجاني بالله قطب الوجود ونعمة الأكوان لقد رفعت رايات أسلوب بشيخنا فمن شاء فليؤمن ومن شاء أنكرا يا راحل المتسابقات ركباني نحو الجنان روح وريحان قطبي أبا العباس يا ابن محمد يا أكرم الأفراد والآيات لا إله إلا الله سرين بابكر سنينا شمس الأهلة بدر الدين وارث من قص بسبع المثاني دون أغداد شيخنا التيجاني قطب الوجود وتاج العارفين ومن مقامه شيخ كان محفوظا بحرات بيت الأنوخ ومن قد كان يخسم من شيخ تيجان أخي سوالتها ولو من أكياس أدي الألوكة من أزير علاقتي قاسي العواجز مدة الأزمان أحمد تيجاني شيخ تيجان سريف مانغو جدو أين ما دي تشري الجزائر يالا يوبو ماري متدفاس تلير يا شيخ أدي البيان لآلها متزايفا بالوافدين وجملتي دكاني لا تخسرن توسلا وتضرعا وتربون بالعين وتيجاني زيادة أيواي كذب الغرابة دايخين أوثاني بحر تما وجقاره ويفيد شيخ تيجان إذن المؤمن باري الأكوان يغني القواسي إذا إذ أتوا أيواي متدايم الأصداف والمرجان تغي الورى شيخنا التيجاني من كل ناء ناذرين والحال أدواؤها وتعم بالأكتار والبلدان حين الحقيق وتكسفا عن برخيان نوراني هذا الذي إنسان عين حقيقة متصرفا بحقائق عرفاني هذا الذي كان الممد شيخ تيجان بيت الولاية فاتح البيباني هذا الذي قد نال رضوان العلي بمنزل الآيات من قرآني وحوى بمردات العليم وحوى بمردات العليم بسبقه من مقتضى القرآن والفرحان
ولقد ولدت ولدا بولادتي في منهج التيجاني ولأنني سميت من أمر به فجزا إلا فتى به زماني واو شيخ تيجان وحوى بمردات العليم بنفقه من مقتضى القرآن والفرقان ختم الولاية ما خفى أمن به ختم النبوة جد ولالي هو مجمع البحرين عين عناية بوراثة من منحة الرحمن شيخ تيجان وتواترت كتب له من بعد ما كتب بلا قصر ولا كتمان هذا الصليل محمد ذا ثالم حقا أبو وخلوة العظمان شيخنا التيجاني هو قدوة هو رحبة هو عهدة وعمدة وتحفة الإخوان هو رحمة وهداية وكفاية ومدية ونيلة الإملان كسب شيخ تيجان قد قسوا المولى تاريخ زبادين يكفي سلوك بي عن القرآن قد قسوا المولى تاريخ قصفاتي يكفي سلوك بي عن البرهان ورث الصريرة والكنوز لسرنا من قدمته أنبياء رسله قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين شيخنا التيجان بوك خمول قد قسوا المولى طريق زمات يكفي سلوك في عن القرآن من كان يدخل ينال بسوات من غير غد لا ولا ميزان فصلاته بصلاتي دامت على عين النعيم وسيد الأعيان والراد وردي معيني لا تجروا والأذنب واخن بآسياني شيخنا التيجاني من كان يدخل ينال بسفات من غير غد لا ولا ميزان من كان يكره فلا يطرد به فتوسحوا بالحق والرباني شيخنا التيجاني أسفل الكريم لو خسائس نعمة فلنا من المولى به لطفاني يا شيخنا يا أحمد التيجان قطب الوجود ونعمة الأغواني سن بابكر سنينا يا أيها التاج السني وبرزق شيخ تيجان أقطابي والمكتوم لساني شيخ تيجان يا بنيتي يا بغيتي يا منيتي فأنا المتيم إن عرفت كفاني ولقد يممت جنابك السامي على هذا يضام ملازم الأردان شيخ تيجان ولقد وقفت ببابك داعي حيران هذا يذل لديه من ديفاني شيخنا التيجاني فأتيت أدواء الجنان مهيما نحو الهلاج ممارس الأسجان سن بابكر نينا ما خم شيخ ما عزكم أحد يميني بفضلكم في يوم يكسف في عن زيخاني شيخ تيجان إن لم تكن حريتنا بهيائب ظلمات ديري ويلتي من فاني شيخنا التيجاني فلك الوصية بالنبي أوسيتها لتحرز سيطان والليتان فلك الوصية بالنبي أوسيتها شيخ لتحرز شيطاني والليتاني سرين بابكر نينا فأراك مصدوق المخالي دمانة بسلامة والأحباب والأحزان أنت الذي جاريت أقطاب العلي رتبا سمت فسبقت عن نقراني شيخنا التيجاني أنت الذي دل الجواب علوه
أدبا بمجلس سافي الأكوان شيخنا التيجاني أنت الذي حقا أتيت جواهرا وفرائدا هي حلية الإيمان شيخنا التيجاني أنت الذي قدمك قد علت على أهل المعيمن قضذت هاتاني شيخنا التيجاني نرجو خلاصة والسلامة سيدي أن نكسفن عزائم الأذان شيخنا التيجاني ليزفرة أخساف ويخ يستمع فكأنني من فائذ التوفان شيخنا التيجاني لي غرة أعدى بقسم عبادة فأتيت مختلفا بلا سلطان سرين بابكر سنين لي خيرة محتادة بمحبة ملازم جولان والهيمان لي غرة زورية بجنابكم أنت سموح ونقبة الأكوان لي رغبة فأبى الوصول مقادر أين السبيل إليك بالوجدان فلئن أتيتكم عمادي ذلة حلم الجدود تمروح الولدان حمدا لمن قد قسنا بفضله بتريحك سافي ثاني النوراني لا إله إلا الله وكفى القياس دائما نقذى به في عالم روحاني شيخنا التيجاني نعم الخياس سالكين إلى المنى ويقفون قذ لدى الأركان فصلاة ربي مع السلام دائما أبدا على خير الورى الحنان وبآله الطهار بل أذغابي ما نحور خلقك في الأعذان أحمد أني شيخ تيجان أمو المرم الأكوان